السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هتكلم عن سبب مهم جدا لعدم اشتغال السيارة، وهو عطل في نظام الإيموبليزر. فإيه هو نظام الإيموبليزر، وإزاي أعرف إن السيارة لا تدور بسبب نظام الإيموبليزر، وإيه طريقة عمل النظام، وما الحل في حالة العطل؟ أولا، لمبة الإيموبليزر، وهي عبارة عن لمبة في طابلوه السيارة على شكل عربية وعليها مفتاح، أو عربية وعليها قفل على حسب موديل السيارة. والطبيعي عند فتح كونتاكت السيارة أن تظهر اللمبة في الطابلوه لمدة 5 ثواني وتختفي، ولكن عند ثبوت اللمبة في الطابلوه أو عدم ظهورها من الأساس يدل على عطل في نظام الإيموبليزر ويمنع تشغيل السيارة. وده مثال في سيارة مطلع لي رسالة Surface Shift Deterrent System، بمعنى وجود عطل في نظام الإيموبليزر. ثانيا، نظام الإيموبليزر، وهو نظام مانع لسرقة السيارة، ويسمى نظام تأميني Security System. فهو عند استخدام المفتاح الأصلي يسمح بتشغيل السيارة، ولكن لو تم استخدام مفتاح آخر يمنع تشغيل السيارة. ثالثا، مكونات نظام الإيموبليزر. يتكون نظام الإيموبليزر من 5 أشياء. 1. مفتاح السيارة، ويوجد بداخله قطعة إلكترونية تسمى ترانسبوندر أو فحمة. رقم 2. أنتنة، وهي لاقط إشارة للمفتاح. 3. كنترول الإيموبليزر. 4. لمبة الإيموبليزر. 5. كنترول السيارة. رابعا، طريقة عمل الإيموبليزر. بمجرد وضع المفتاح في الكونتاكت تقوم الأنتنة بلقط إشارة المفتاح ونقلها إلى كنترول الإيموبليزر. يقوم كنترول الإيموبليزر بتحليل شفرة المفتاح ونقلها إلى كنترول السيارة. ويقوم كنترول السيارة بمقارنة شفرة المفتاح بالشفرة المخزنة بداخله، ويتأكد من تطابق الشفرة. فإذا تأكد من تطابق الشفرة يرسل إشارة إلى كنترول الإيموبليزر ليقوم بإطفاء لمبة الإيموبليزر. كما يقوم كنترول السيارة بالسماح بتشغيل السيارة عبر التحكم في المباين والرشاشات. أما في حالة عدم تطابق شفرة المفتاح مع الشفرة المخزنة بداخل كنترول السيارة، فيرسل كنترول السيارة إلى كنترول الإيموبليزر لإضاءة لمبة الإيموبليزر ومنع السيارة من التشغيل. خامسا، ما المطلوب عمله عند إضاءة لمبة الإيموبليزر؟ 1. التأكد من وجود الفحمة داخل مفتاح السيارة، فقد تكون وقعت نتيجة اصطدام المفاتيح بالأرض. 2. في حالة السيارات التي تعمل بريموت يجب التأكد من بطارية ريموت السيارة، فقد تحتاج الفحمة كهرباء من بطارية الريموت. 3. يجب فحص الأعطال بالكمبيوتر لمعرفة الجزء التالف من مكونات نظام الإيموبليزر، وذلك لإصلاحه أو استبداله أو إعادة تكويده. 4. يجب الذهاب إلى مختص في نظام الإيموبليزر، فهو نظام معقد ويحتاج إلى أجهزة خاصة. سؤال: هل يمكن عمل مفتاح جديد للسيارة في حالة فقده أو في حالة تلف فحمة المفتاح؟ نعم، يمكن عمل مفتاح جديد للسيارة بحد أقصى 2 مفتاح للسيارة كنوع من التأمين، وذلك باستخدام أجهزة معينة وعند مختصين. سؤال: هل يمكن إلغاء نظام الإيموبليزر من السيارة؟ نعم، يمكن إلغاء نظام الإيموبليزر، وذلك بعمل تعديل على كنترول السيارة ومسح الشفرة بداخله، ولكن لا يحبذ ذلك، فبرغم تعقيد النظام ولكنه يمنع بشكل كبير سرقة السيارة. كما أنه يعتبر ميزة في السيارات الحديثة إذ يصعب سرقة السيارة.
سؤال: هل كل السيارات مزودة بلمبة الإيموبليزر في الطابلو؟ لا، ليس كل السيارات، ومثال على ذلك ميتسوبيشي لانسر شارك لا يوجد بها لمبة إيموبليزر. سؤال: عند تغيير أي قطعة من مكونات الإيموبليزر تحتاج إلى برمجة من جديد؟ نعم، كل القطع تحتاج إلى برمجة ما عدا الأنتنة لاقط الإشارة. أتمنى يكون عجبكم الفيديو، وأي استفسار اتركه تحت الفيديو وأجاوب عليه إن شاء الله، وشكرا لكم.